مساء الخير متابعينا الكرام. احنا النهارده هنقول معلومه سريعه وبسيطه بس مهمه جدا جدا جدا. اوعي تحطي اي اضافات على مسحوق الغسيل، اوعي تحطي اي اضافات على مسحوق الغسيل، وخصوصا ماده اخرها فيها شين. انا ما ينفعش اقول اسمها، ماده اخرها فيها شين. الماده دي بتعمل ايه بقى معايا؟ بصوا كده، ده الاكس بتاع الحله، الاكس اللي جواها الحله الاستانلس دي، اللي راكبه على الحله الاستانلس اللي جواها الغسيل كله. الماده اللي اخرها حرف الشين دي بتتفاعل مع الانتيمونيا بطريقه فظيعه. بصوا عملت ايه؟ كلت الانتيمونيا بتاعت الاكس. ومعظم الغسالات اللي بتجينا بالحاله دي فعلا بنتفاجئ ان العميل بيستخدم الماده دي. يا ريت اوعي تحط اي اضافات فوق مسحوق الغسيل، الغساله اللي في الاوتوماتيك. ويا ريت كمان نوع المسحوق اللي بيعمل رغوه كتيره بلاش منه. المسحوق الغساله اللي فوق الاوتوماتيك المفروض ان هو مصمم وغالي ان هو ما يعملش رغوه كتيره، وفي الوقت نفسه بينظف وبدون اي اضافات. دي حاجه. بص لما دي باظت كلت الانتيمونيا. الفيديو الجاي ان شاء الله هقول لكم بقيه المشاكل اللي عملتها الماده دي وسببت في كده، وسببت في بقيه الغساله. وعشان لو انتوا شفتوا ان المعلومه ديت فادتكم، يا ريت ما تبخلوش علينا باللايك وعمل متابعه والشير للفيديو عشان المعلومات توصل لكل الناس. ويا ريت تفيدي قرايبك واصحابك عشان ما يقعوش في نفس المشكله. الفيديو الجاي ان شاء الله هقول لكم ايه سبب المشكله، او ايه يعني المشاكل اللي بتترتب على الموضوع دوت في غسالتك. شكرا.